عام عمير يا فارس قصيد الشعر لسرجت الأصيلة غايتي رد الجميل الصعب يا مال السلامة والجمايل ردها ما كل رجال يشيل سلم المعروف من يقوى على رد استلامه وسلامتكم. رحبوا معي بالشاعر خالد ابن محمد العصيمي الله يحييه ترحيب الغلا. أيها الحفل الكريم الآن قصيدة للشاعر صالح ابن مستور الحارثي. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نقول لفارس هذه الليلة كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. يا الله لا تغلق علينا يا كريم الوجه باب، افتح لنا أبواب السماء والأرض فك أبوابها، واغفر لنا ساعة وقوف الناس في يوم الحساب رحمك، والنفس الشقية لا تزيد حسابها، ويسر لنا يا رب والهمنا من الري الصواب، وسدد خطانا وامنح الأنف في الساعة أسعابها، راع النوايا الصافية يختال من فوق السحاب يكسب وترجع شعلة الفتنة على من جابها، الوقت لا وعنا وحنا من صدوف ما نهاب قسمة قسمها الله معارضها ولا تهنابها، الوقت لا وعنا وحنا من صدوف ما نهاب قسمة قسمها الله معارضها ولا تهنابها، تجريبنا الدنيا ونطردها مثل طرد السراب، والمؤمن العاقل يميزها قبل يبلابها، يناصح أهل النصح ويجنب عن بيوت الخراب، وإذا سمع نبه هزيلة لا يحسب حسابها، يضفي على زلات ربعه كل ما زل وحجاب، ويزوم عن بعض العلوم اللي تغث أصحابها، الصبر ميلاف الكبود اللي تضرت بالصعاب، والعلم طبه للعقول اللي تروم صعابها، والخير يجزى صاحبه والشر رجع له للذهاب، والشجرة اللي ما تظل النذر ما تلوابها، وأهل السناوي يعلم الله ما يساوون التراب، جماعة الهرج المفبرك ما استصغت كذابها، ناقص ولا حصل في المجلس طعام ولا شراب، غير العلوم اللي يمين الله ما يبدابها، قصير حبل الكذب والكذاب لو صلى وطاب، أفضل له من اللعبة اللي ما ربح لعابها، عيوب نفسه لو تمقلها تنكد واستصاب تكفي عندك العبادة اللي لسانه عابها، عيوب نفسي لو تمقلها تنكد واستصاب تكفي عندي كالعباد اللي لسانه عابها، والشمس تظهر ما يغطيها سحاب ولا ضباب، والجمة العذبة ما يخفيها نثيل ترابها، وعين الحسود الله يجنبها عزيزي للجناب، وأعوذ بالله من عيون الحسد ومن إشهابها، الصبر مفتاح الفرج وإن شفت شمع الصبر ذاب، أروض النفس العصية لا تثور أعصابها، واعمل بسنة خير خلق الله وما جاء في الكتاب، وافرح بربعي وتنومس يوم في الكتابها، أهل الوفا والعرف والحكمة وأهل حرب وثواب، سلم اللي من سالم وشر من يريد حرابها، الهم في التاريخ بصمة واضحة شيب وشباب، والجاحد عيون نظرها ما تعده دابها، قاصر نظر غطاط حق وجعل مثله ما يثاب، والظلم والبهتان ابن مستور ما يرضى بها، يا كم قبل عهد الرسول وبعد عهده راس شاب، تشهدنا بفعول ما تخفى وعلمنا بها، وفودنا في عهد الاسلام الرسول لها استجاب، واثنى وشد هيبة اللابة وحسن خطابها، تكفي ويكفينا شهادة خير من جاهد وناب، وسام عز من اشرف اهل الارض شرفنا بها، غير الخلاوي يوم الجهل السؤال او في الجواب، أهل الشوايع والوقاية حظ من ينخابها، ومع القبائل ما جحدنا غير من ذاق العذاب، ولو جيت عددها جرح تنفس على مصابها،
جمرة عرب والاسم واحد ما تغير يا حباب، من ترج الى نجد العذية صافية من شلابها، قبر الامام اللي يقرب من حمانه يستتاب، واذا رفض ما للسوى شلفة قوي مضرابها. واليوم في ضفة هل العوجاء مروض الصعاب، اهل السيوف المرهفات اللي جويد انصابها، اهل السخاء واهل العطاء كسابت المجد اكتساب، حنا على عهد الولا وموت ما خنابها. عن كل بالحارث وقفت الماقف اللي ما يعاب، واجب علي يدود عن ربعي وعز انسابها. والله لا تغلق علينا يا كريم الوجه، باب افتح لنا ابواب السماء والارض فك ابوابها. سلامتكم. الان قصيده للشاعر خالد بن محمد العصيمي. امسك ابو مستور. اسلم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميعا. نبارك لفارس هذه الليله مزيد بن سعيد، واجمل ما يقال في مثل هذه المناسبات بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. يقول: نبدأ بذكر اللي على العرش من فوق، رب ولي الكون فلاج الأصباح لأجله انفوس عباده الذل والتوق بعبادته هم المخاليق، ينزاح البارحة والفكر معنا وطاروق والليل ساري بين دله ومسباح وهجوس شعري جاه ماليل وبروق واستبشر فوادي من البرق، لا لاح الصدر مدهاله ولا يعرف الذوق وعما بجوفه من تعابير، يرتاح مثل السحاب اللي غشى منه زملوق أرض عليها ما خطى كله، سواح يرتعبها صيد الخلا وعفر النوق يوم الخزامة يلعب الريح، فواح ياخذ من حيود السحابة بشاهوق صاير على ماقيل ضامية، ومياح يا هاجسي برفوق لا قلت برفوق ما هو يعجل من بغاجني الأرباح، يا هاجسي برفوق لا قلت برفوق ما هو يعجل من بغاجني الأرباح، هات البيوت اللي عن الهزل والعوق مثل الذي ما بين عسفان ورماح لجل الرجال اللي لها سلم وحقوق ولها بدرب الطيب مسرى ومسراح بالحارث ومجد وله مسبوق يوم الزمن ما بين زرقات وتراح، بالحارث ومجد وله مسبوق يوم الزمن ما بين زرقات وتراح، مثل الحرارة اللي بلا وكر وسبوق اللي لها في قمة الجود، ملواح بالحارث ومنسب لها ابعاد وفروق يوم انسمى الامجاد سيرات وامداح علم بصفحات التواريخ، ما ثوق من بينها واضح كما النور والضاح اقوله ولاني عن المجد مفهوق من لابت في المجد صولات، وكفاح عتيبه اللي مجدها صار مرفوق بالفعل والنوماس باقي ونضاح. نعم بحالكم. عتيبه اللي مجدها صار مرفوق بالفعل والنوماس باقي ونضاح، وانا علي بحفله الصاحب حقوق وجمل الماقف من الصاح للصاحب ابيات شعر تعجب وسمع يشوق وبيوتها من قلب مهوب شحاح مبروك وسوق الفرح طاق مطبوق اجعلها دائما افراح لافراح. سلامتكم. سام الله تاخذ. الان قصيده للشاعر فواز ابن موبص الحارثي. انا فواز. استمع. هذا هو فواز. اوكي
السلام عليكم، الله يمسيكم بالخير، والف مبروك الفارس هذه الليلة. ولا نقول إلا كما قال الحبيب المصطفى: اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. في قصيدة في خادم الحرمين الملك سلمان. وقبل القصيدة نبى نخالف الشعار، نبى نجيب عرضة. من قال: يا لا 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 يا لا لا يا لا لا يا لا، مرحبا باسمي وباسمى بن الحارث، عزوتي يوم من كل وله عزوة، عند شيخ لا وقف يا حمي القالة، ما جهنا في مزيد ومواقيفه، رعي الكف الندي طيب السيرة، المكارم قسم الأبطال من داني، والوفاء والجود قسم لأبو سنة. لا لا يا لا لا يا لا، القصيدة يقول: منصور يغلى ملك حبك ربا فصدور، مثل ما تربى الحرارة الشقر فوكارها، يا خادم أطهر بقاع الأرض عبر العصور، في عيون سكانها وعيون زوارها، يا أبو فهد والولا فينا لا يمكن يبور، والعز للراية الخضراء ولشعارها، أعطاك ربي صلابة راس معطيب شور، لكبرة المعضلة واشتد تيارها، ما تخضع ألا سلطان الودود الغفور، المطلع بالعباد وخافية أسرارها، أعطاك ربي صلابة راس معطيب شور، لكبرة المعضلة واشتد تيارها، ما تخضع ألا سلطان الودود الغفور، المطلع بالعباد وخافية أسرارها، حكمت بالعدل وارضيت الضمير الطهور، وعداك من هيبتك ما ترفع أنظارها، مدات كفك سحايب والأماني بذور، عاشت وعشنا بعد ربي من أثمارها، للشعب لين جناب وللمعادي جسور، دايم عزوم الأكابر تلعب أدوارها، يا موحد صف الأمة بالحسام البتور، لبارة ري الملوك وعمية أبصارها، يا الحاكم الحازم العازم طويل أشبور، من دونك أهل النوايا تقصر أشبارها، بنيت بالحزم للمجاد جسر العبور، وعادت للأمة كرامتها ومقدارها، حتى لو العلم نور أحيانا الحزم نور، والذل يهدم بيوت العز وستارها، اقدم وحنا حزامك في جميع الأمور، نطوع صغارها ونطوع اكبارها، من دون حد السعودية نطيش ونثور، لاشتد باس الحروب وولعت نارها، اما حياة بعز انفس ونصر وسرور وامجاد، تحكي بها الشيبان لصغارها، ولا ترانا اللي اعطينا العهد ما نبور، قوم من الكسب الشهادة ترخص اعمارها. وسلامتكم. الآن قصيدة للشاعر علي ابن منير الحارثي.
علي كان هنا شو قدامك؟ خابرك هنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير. والله أنا ما سوينا قصيدة في المناسبة، لكن بنقول لكم آخر قصيدة. البارح عند قبيلة خديد: حضرت يا أهل الحفل للحفل معزوم، أنوب عن ربعي وكمل في اللزوم، شاعر ولي في الشعر أجله وأجزله، أطرب السامع ومثل روس قوم. ربعي ابن الحارث مقابيس الوغى يوم الحرايب كل ليل وكل يوم، أهل الثلاث البيض وأهل الأولى وأهل الفعايل يوم دقلات السوم، وأهل المفاخر والسطر جمرة عرب، قوم تعدى مجدنا حد النجوم، اللي يتعلينا الخيول المسرجة نصب على العدوان هم من الهموم، يوم الحروب الطاحنة قول وفعل نقوم لا كبرت على اللي ما يقوم، يوم الحروب الطاحنة قول وفعل نقوم لا كبرت على اللي ما يقوم. من قال يوم الحروب الطاحنة قول وفعل نقوم لا كبرت على اللي ما يقوم؟ والله ما معنا للجوال مثل الله يدلك. يوم الحروب الطاحنة قول وفعل نقوم لا كبرت على اللي ما يقوم، نزحم وندحم بالمناكب والعبود عندك برجمع ويروح مهزوم، كم جندلوا من راس شيخ معتبر بيمانهم فازوا بتحطيم الرقوم، أكبر فخر قول الرسول المصطفى أشاد قايل سيد الأمة عموم، كادوا ابن الحارث يصيرون أنبياء. هذا الكلام اللي موثق ومحكوم، عنهم سلام الله على سمو خديد، عنهم سلام الله على سمو خديد، أهل الفخر وأهل المذاهب والسلوم، أهل الفخر وأهل المذاهب والسلوم، سلام تسريم المحبة والغلا لعتيب هالهيلة، قويين العزوم لطامة العايل محازيم الظفر، اللي خذوا بيمانهم خير القسوم، قوم لهم مجد ما تنسى الرجال ينعدل عدوا تواريخ القروم، قوم لهم مجد ما تنساه الرجال ينعد لا عدوا تواريخ القروم، اللي يتعلوا كل صفرة ودهما دمار من جوض الدلها إلى خصوم، حنا وهم داعي شبابه كلنا ميقافنا واحد لا كبرن العلوم، شيخان فعل ومجدنا ما ينغوي قدام شيخان المناصب والختوم، حضرت من واجب محبة واحترام يا داعي الحرث تريحهم خدوم، في قدر عابد راعي الكف الندي راع الوفا دايم قدر ومحشوم، صلى الله وسلم على سيد البشر عداد مطلع الكواكب والنجوم. السلام. يمكن مختلع يعني. سم. الآن قصيدة للشاعر خالد ابن عمر الحارثي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الله يمسيكم بالخير. في البداية بارك لأبو سعد الله يبني بيته ويعلي صيته. ما عندي قصيدة خاصة بالمناسبة، لكن عندي قصيدة وطنية، والقصائد الوطنية مناسبة في كل مناسبة. يا دارنا رايتك عليا فوق هامات السحاب، عيشي بمان الله وهزيج الفخر غني بها، حكامنا أهل الحل وأهل العقد دمثين الجناب، وقفاتهم نفخر بها من جد ونمريبها، ومليكنا اللي للزوم الصعب ما يحسب حساب، وعداه يرهبها ويشذبها ويلعن صيبها، سلمان حلال العقد سلمان زيزوم الصعاب، سلمان طب العلة اللي كايد انت طبيبها، أفسد خطط وارهب دول وذابت الهيبة الهضاب، ولا ينثني عن هقوة طول الزمن هاقيبها، يحكم بشرع الله بالسنة وما جاب الكتاب، وفي عهدها المخطين ينبذها ويكشف عيبها، يحكم بشرع الله بالسنة وما جاب الكتاب، وفي عهدها المخطين ينبذها ويكشف عيبها، ولي عهده الأصوك محمد وطاب الاسم طاب، محمد من الدولة اللي وقفته يطيبها، الخبرة سلاحه لجل ميقاف والحنكة زهاب،
ويسري بغدر مظلمة غيره عجز يسريبها، كسر عصا الإرهاب وأشياعهم سيست الخراب، واليا رمى روس الحياة يا من دهاه يصيبها، والنايب الثاني دهي العقل لو انه شباب، من فطنة الشيب بناس قبل يطلع شيبها، قاد الدفاع بحنكة قادت مسيره للصواب، على خطط وأهداف يمشي محكم ترتيبها، وإن كان يا الحوثي معك تشكيك فينا وارتياب، حنا حماة الدين لإن كان أنت ما تدري بها، ما تدري إن حدودنا مهيب تقبل الاقتراب، ما تدري إن مقبل لياليك البلا في غيبها، ما تدري إننا نهلك العدوان يا مال الذهاب، ونهدم معالمها وننبذها ونفرى جيبها، على بنات الريح جوك إخوان شما ما تهاب، وتصبح بغارة وغارة يا النذل تمسيبها، غديت لقمة للتحالف بين ضرس وبين ناب، وابشر بنار فوق راسك ما يغض لهيبها، حتى نبي دعوانك وزمرتك من وجه التراب، وجبالكم يشبح صينيها ويشبع ذيبها، ونغرك الزيدي علي صالح فلا ودى وجاب، أمثالكم ما غيرنا يعمل على تاديبها، والخاتمة والله ما يهناكم لزاد ولا شراب، قلها الحاضر زمرتك يعطي العلوم مغيبها، وسلامتكم. الحفل الكريم لا قصيدة للشاعر عفيف بن عبد الله الحارثي. السلام عليكم، مساكم الله بالخير. نشكر الشعراء على المشاركات الوطنية، خصوصا الشاعر فواز، صح الله لسانك ومن معك. ابن مستور لو خليته تالي كان كسبت مجرده، لكن الله يعينه. اقول سلام يا روس الرجال المهمات، سلام يا اهل الطيب واهل الجمايل، جينا نبارك حفل راعي المروات، حفلة رفيع الشان والراس طايل، شيخا كريم وعاليا كل هامات، امزيد ابو سنه اماكن العايل، اقسم برب البيت رب السماوات تاريخكم يشفي الكبود العلايل، اقسم برب البيت رب السماوات تاريخكم يشفي الكبود العلايل، ام ذاهبه في قمه المجد رايات، خياله في الريس والكل قايل، لا جنهر الكايده والبطولات ترد حياض الموت والدم سايل، وترفع بيارقها بروس الطويلات اعلى الجبال، أعلى الجبال النايفات الثقايل، هذه شهادة حق ما هي دعايات، والكل له تاريخ مجد وفعايل، ربعي بن الحارث تحل الصعيبات جمرة عرب ومعدلت كل مايل، ربعي بن الحارث تحل الصعيبات جمرة عرب ومعدلت كل مايل، ربعي من الطايف اللي ترج قادات، قادات لجيوش الملوك السلايل، يبشر بنا سلمان في كل هيات، لا جنهر الضيق جوك الحمايل، واختامها صلوا كثير الصلوات على الرسول المصطفى يا قبائل. المشاركة الثانية اهداء لأخوي وحبيبي إبراهيم بن سعد ابن سعيد، ويستاهل. أقول اسعفيني يا هجوسي ودني ورعدي، والنهر هداج والضفة على أطراف أهملي، واكتبي يا صفحة المجد عنه واشهدي كاسب الطالات شيخ الحكم ومجملي، ايه ابراهيم ايه ابراهيم يا شيخ المراجل مسندي، هات من وقتك شوي واستمع في مايلي، انت لك قدر الرفيع ومنزلك فوق الجدي، وانت تبقى سيف عز وبالمراجل معتلي، يفخر الشاعر بذكرك يشوش وينشدي، والقوافي لك تسابق والقوافي لك تسابق والضمير محملي، والله اني والله اني والله اني لو بمدح فيك ما كل اجهدي، والكلام انقل دل وانت رمز معتري، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الآن التكريم هو الاسم أذكره لكم الشيء لكم لكم عوض مشهد عوض لكم مشهد لا لا حطينا خلاص لازم نذكر اسمه اذكر عيد سم
سم الله عدوك الان. الله يحييك. الله يغليك. يستاهل. تكريم كل من يستحق التكريم وكل من حضر في هذا المكان هو أهل للتكريم. الآن هدية مقدمة من أهل الحفل للشيخ زايد بن عمر بن هيف شيخ قبائل المذاهبة، يستلمها عن ابنه عوض. هدية للشيخ صالح بن عطية المالكي. هدية للشيخ علي بن صالح المالكي. هدية للشيخ عطية بن صالح المالكي. سم يا مرحبا يا تفضل. الله يمسيكم بالخير جميعا. نشكر الأخ الشيخ سعيد ورعانه، والحقيقة احنا جينا مشاركين، والهدية حقيقة الهدية هي رمز، ونشكرهم الحقيقة على هذه الهدايا، والله يجزيهم خير، ونتمنى للعريس التوفيق إن شاء الله. مرحبا مرحبا. يلا حي تفضل تفضل. مرحبا. طيب هدية للشاعر محمد بن قراد المالكي. إيه بيصل يصل بس و... بدون هدية خلوا شيء يطلع يقول قصيدة. تفضل مشاركة. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا عندي مشاركة قصيدة على عروة. يا لا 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 سلام يا للحفلة يا طيب النسب، أشوف هذا الليل ما يدهش العجب، والحان بهني مالك حضرنا على الطلب، واللازم مهما بيننا باين والحسب، كل القبائل حاضرة وسط الميدان، والله يديم الستر والخير والأمان، والله يديم الستر والخير والأمان. هذا بان الحارث ذي شاد له الزمان، بالطيب والإكرام بالطيب بالجود والإكرام والطيب والإكرام، وانحان حضرنا في لزومان تخص الغاني تخص الغاني، وكل ونعم عزوته من قبائله، لا لا لا، وكل ونعم عزوته من قبائله. سلامتكم.
تفضل اعطيه هديه. ولدك عبد الرحمن بيض الله وجهك. مشاركه خليه يجيب مشاركه اي شيء. ها تفضل ساكت عبد الرحمن خلص. لا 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 دوم خلص بيد الحال. ها يدي ايه عندي هذا هدية للشيخ عيد بن نفيز الحارثي وللشيخ عواض بن قاسي الحارثي. وللشيخ عوض بن مزعل الحارثي. رايد بن عوض. رايد بن عوض الشواحطي. مستاهل. عن عواض. ميت بن مليح المالكي. ولده. اللي بعده. اللي بعده اللي بعده. هدية للشاعر عامر الحذيفة. استاهل. فك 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 فيزي. هدية للشاعر حميد بن مليح المالكي. تفضل ابو محمد. يلا حي. مرحبا. هديه للاستاذ ابراهيم بن سعد الشواحطي الحارثي. ابراهيم بن سعيد الشواحطي الحارثي. هلا بك. وصل من ابراهيم بن سعيد الشواحطي هديه قعود للشاعر عفيف بن عبد الله الحارثي ويستاهل. يلا بارك بها. وقعود اخر من هلال بن سعيد للشاعر منصور الميخار يستاهل. ويا صارك لتربة يا منصور بإذن الله. يستاهل يستاهل. وجهك. هدية للشيخ مزيد بن سعيد أبو سنة من أبناء سعد ونايف مبلغ 35,000 ريال. كذلك بشتم ملكي بن سعيد وسعود أبناء الشيخ مزيد. تستاهل. وهدية مقدمة من فيصل بن زايد. سم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. يقول لك يا أبو سعد مبروك وجالك على القوة. اللهم اجعل بيت الصيب والنصيب. وما نقول لك إلا كما قال الرسول اللهم صل وسلم عليه. اللهم بارك لهما وعليهما واجمع بينهما في خير. إن هدية رمزية ما هي إلا هدية وفاء ومحبة وعبارة عن سيف. هي عبارة عن سيف وخنجر وبشت وعود. تستاهل الطيب يا أبو سعد. يستاهل. باقي
سيف مذهب مقدم من أخوان العريس سعود وسعد. لا لا الجمل لا. هاك أبوي. سيف مقدم من نايف ابن زيد لسمية نايف ابن علي المالكي. هذا اللي المالكي خليه يجي ياخذها المالكي هذا هو. أيها الحفل الكريم اذكر اسم الرجال فرحان غالب بن ذهبي. هدية الفرحان بن غالب المذاهبي الحارثي يستاهل. خنيفس وهدية الخنيفس بن سعد يستاهل. يستاهل. انتهينا. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إيه خلي جهزه بس ما هو بالحين. انتهى هذا المقام وانتهى حفلنا ولله الحمد. الآن نستمع لشيلتان الأولى من كلمات الشاعر عفيف الحارثي وأداء المنشد خالد بن عبد الرحمن الحارثي، وكذلك شيلة من كلمات الشاعر مخلد بن سلمان الحارثي وأداء المنشد. السعادة والفرح والأمن والأمان والاستقرار في ظل قيادة سيدي ومولاي خالد الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود، أيده الله بنصره وولي عهده الأمين وولي ولي عهده حفظهم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يبيض وجهك، الله يبيض وجهك ويطول في عمرك، وهذا من طيبك وطيب بصرك، الله يحفظك. والمحزن غالي، والله ما ودي انك هديتك انك هديتني محزنك. تسلمون يا مال العافيه، الله يحفظك. تسلمون يا مال العافيه. Mama.
الشاعر عفيف عبد الله الحارثي، أداء المنشد خالد عبد الرحمن الحارثي. سلام يا رؤوس الرجال المهنة، تاريخنا يشرك بوحدنا.